السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وانتوا بتشوفوني. لو أول مرة تشوفوا قناتي أنا حنان وأهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم تنظيف عميق للمطبخ والبوتاجاز والأرضية وسلة المهملات. مش كل حاجة، يعني سلة المهملات التنظيف بتاعها مفيش داعي إن أنا أوريه لكم في الفيديو تقديرا واحتراما ليكم، فهنستبدله بتنظيف حاجة تانية هوريها لكم برضو في وسط الفيديو. فيعني الحاجات اللي انتوا عارفينها والحاجات اللي كل ستات البيوت النظيفة وكل ستات البيوت اللي هي عندها أولاد في البيت وكده بيعملوا الحاجات دي عادية جدا. فأنا هنا حطيت جنرال في الأرض وهمسحه بالممسحة العادية خالص دي. أنا عندي بلاعة في المطبخ، هاخد منها كده المية وهنزلها في البلاعة وبعد كده هنشف المطبخ. فمفيش لزوم ان انا اوريكم الجزء ده كده، يعني انتوا عارفين بالظبط. بس انا حولت بقى الحاجات اللي عندي من مكانها عشان انضف وراها، ونزلت الستاره بتاعه المطبخ انضف الماسوره واغسلها. هي فيها حاجات لازقه كده ومش نظيفه. انا مش بغسلها في الغساله، الستاير دي انا بغسلها بحطها في البانيو وبحط عليها الجل اللي هو بتاع الهدوم العادي وبغسلها في البانيو. والشباك ده طبعا متعب جدا، فيه شفاط وهو دايما يعني بيبقى فيه حاجات لازقه وبيبقى مش نظيف، فبحاول ان انا انضفه اول باول على طول. جبت كده فوطه مبلوله وحاولت ان انا امسح السلك، طلع تراب كتير جدا في وشي ومسحت الازاز بتاعه ومسحت الاحرف الالوميتال دي من جوه. وطبعا زي ما قلت لكم تقديرا واحتراما ليكم، بدل ما اوريكم سلة المهملات وانا بنضفها، كل طبعا ست بيت بتنضفها وانتوا عارفين طبعا بننضفها ازاي، بنفضيها وبنعطرها وبنغسلها كويس. وانا عن نفسي بجيب البخور اللي هو من عند العطار، اللي هو ارخص بخور ده، وبحطه تحت مع بيكربونات الصوديوم في قعر السلة بتاعت المهملات، وبحط عليه من فوق على البخور ده وعلى بيكربونات الصودا بحط اي ورقه كرتون عندي، وبحط كيس وبحط كيس تاني جواه. الكيس الاخير ده خالص هو اللي بيترمي، والكيس الجواني ده لو وقعت اي حاجه بتقع فيه. يعني انا بعمل لها كده ايه سيستم بيحاول ان هو يريحني واقعد فتره طويله من غير ما اقعد كل شويه. مش كل يوم هغسلها، يعني بغسلها مره واحده بس في الاسبوع عشان ريحتها ما تبقاش وحشه. ده قفص العصافير الحلوين بتوعي. بنضفه كده، طبعا المفروض ان انا انضفه كل يوم. ده بقى من الحاجات المهام اليومية مش الاسبوعية. فبجيب كده بحطه في الحوض وبجيب ازازة مية وبشيل الجزء اللي تحت الابيض ده اللي انتوا شفتوه البلاستيك، وبقعد اصب كده عشان انا مش عايزة طبعا افتح الحنفية عشان مش عايزة احميهم العصافير، انا عايزة احمي القفص بس. فبجيب فرشة وبحط فيها برضو سائل صحون وبنضف بيها كل الحاجات كده. هم لطاف وخفاف وظراف يعني بصراحة، ومونسيني جدا في المطبخ لما الأولاد الصبح ربنا يحفظهم بيروحوا المدرسة. فمش متضايقة منهم خالص والله، يعني مبسوطة منهم. وبنضفهم كده يوميا وبنضف لهم القفص بتاعهم. حاجاتهم خفيفة بصراحة جدا يعني. ودي العلب بتاعة الأكل بتاعتهم. اتمنى ان انتوا لو دخلتوا على قناتي بالصدفة او جداد عندي في القناة تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم مني كل فيديو جديد بنزله، وتعملوا لايك للفيديو لو شفتوه للاخر وتشيروه مع اصحابكم. انا خلصت خلاص كده، برش الحوض بالمنظف وهغسله بالفرشة كويس. عادة تنظيفات المطبخ كل اسبوع هتلاقوا في حاجة جديدة انتوا بتعملوها، يعني يا اما يعني انا الاسبوع ده نزلت الستاير ونضفت ورا الغسالة بتاعت الاطباق ونضفت ورا التلاجة وتلجت المية. الاسبوع اللي بعده هلاقي مثلا عايزة انضف تحت الحوض. الاسبوع اللي بعده هلاقي نفسي عايزة ارتب الضرفة بتاعت البلاستيكات والعلب كلها
والضيفه بتاعه الحلل والادراج. يعني كل اسبوع هتلاقوا في حاجه معينه في المطبخ المفروض ان انتوا تعملوها. فاحنا لما بنقسم الحاجات زي كده بصراحه بيبقى يعني كل اصلا تقسيمه انتوا بتعملوها هتلاقوا جواها تقسيمه تاني او تفاصيل تاني صغيره انتوا بتنظموا حياتكم بيها. انا عموما من ساعه ما عملت الويك بلانر بصراحه وانا وقتي في ايدي، يعني انا اللي متحكمه في وقتي ومبسوطه بيها جدا. انا عاده كنت بعملها بس بعملها بصراحه في نوت صغير كده او اي كشكول او دفتر عندي صغير. وما كنتش بعملها بصراحه بالدقه والنظام ده، لكن المره دي لما عملتها حسيت ان هي بصراحه لمالي كل حاجه، وفي نفس الوقت مخلياني لما اصحى من النوم ما اقعدش الف حوالين نفسي واقول هبدا بايه واروح فين واجي منين. لا، بقيت عارفه نفسي هعمل ايه في خلال اليوم ده. بقوم بجهز حاجتي بشوف تنظيفات ايه اللي هعملها، ببقى مركزة قوي في الحاجة اللي مكتوبة واللي انا هعملها بالظبط في اليوم ده، بغض النظر بقى عن الحاجات التانية بتبقى معمولة متقسمة في الأيام الباقية. فبتبقى انت بيفوت عليك الأسبوع بتبقى انت لميتي كل البيت بدون ما تحسي بتعب أو مجهود أو ان انت متلخبطة أو وقتك مش في ايدك. الموضوع بصراحة جميل جدا وبتمنى ان انتوا بجد تجربوها وتعتمدوها، هتتبسطوا منها جدا جدا وهتلاقوا الدنيا مرتاحة معاكم، والإرهاق اللي كنا بنحس بيه لا كل حاجة متقسمة في وقتها. السلك ده كان عندي طالع من الشفاط فما كنتش بعرف، ده السلك بتاع الراوتر، ما كنتش بعرف انضف الشفاط منه فدخلته هنا عن طريق الشباك. والستاير اهي بعد ما اتغسلت ونطفت ونشفت. الستاير دي انا كنت جايباها من الغردقة. هي كانت يعني ما كانتش لشباك المطبخ بس لقيتها قصيرة عندي على الشبابيك فحطيتها في شباك المطبخ. نطفت وبقت بصراحة يعني نظيفة ومحترمة، خامتها ممتازة حلوة جدا. ركبتها كده في الماسورة وهعلقها. هو انا الشباك بتاع المطبخ عشان فوق الحوض والاضاءة عندي جامدة فيه، فبحس ان انا طول ما انا واقفة وانا بغسل مواعين الاضاءة كلها في عيني فبتعب جدا، فلازم يبقى فيه ستارة، وستارة كمان تقيلة مش خفيفة. يعني انا كنت حابة ان انا يبقى عندي ستارة اخف من كده شوية، بس دي لا تقيلة شوية فبتضلم الدنيا في عيني. الموضوع بيبقى صعب قوي لما تبقي انت واقفة بتغسلي مواعين والنور كله ضارب في عينك. فلا الستارة مهمة جدا عندي في الجزء ده. هي كانت عايزة تقصر شوية بس انا عجباني كده مش مشكلة. ده المنظر كده بتاعها النهائي كده، علقتها الحمد لله خفضت شوية من الإضاءة. وعايزة اوريكم هنا ده على فكرة مش مفرش ولا حاجة، ده كان فستان بتاع نور بنتي، فانا قصيته لانه كان فيه حتة مقطوعة من زي الدانتيل ده، فما كانش ينفع ان هي تلبسه، فقصيته وحطيته كده. بصوا مش باين خالص انه مفرش ان هو فستان او اي حاجة، بقى شكله جميل وكيوت ورقيق كده كأنه مفرش يعني بالظبط. والمفارش دي التريكو كانت واحدة صاحبتي عاملاهم لي عشان كان في ناس سألوني عليهم. انتي بتقولي لها على الالوان اللي انتي عايزاها وبتعمل لك زي الشكل اللي انتي عايزاه والعدد اللي انتي عايزاه، وسعرها حلو جدا. هبقى ان شاء الله اسيب لكم رقم التليفون بتاعها برضو في صندوق الوصف. انا بصراحة بحب جدا المفارش دي. ونضفت البوتاجاز، انا كنت عملته معاكم فيديو قبل كده تنظيف البوتاجاز فما كانش فيه لزوم عشان الفيديو كان هيبقى طويل جدا. وولعت البخورة دي كده وهبخر الدنيا كده تبخيرة سريعة بما اني الحمد لله خلصت وانجزت. وعملت كمان العيش اللي انا بحبه التوست ده عشان الاولاد في المدرسة بحب اديهم منه. انا بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، بشكركم جدا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.